that kind of attitude, the car's repossessed. Nobody believes in you. هلا والله بالشباب، شلونكم؟ ان شاء الله طيبين. ورجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم لعبة Farlight 84. فيديو اليوم مختلف، لا game ولا حساسيات. اليوم راح اراويكم شلون تحصلون skin كبسولة ورقصة دائمية زائد صناديق اسطورية. شلون؟ اول شي تدخل لل game وتدور لي على مكعب بنفسجي يصير بهذا الشكل. شوفوا شباب. It's your eyes. بهذا الشكل يا شباب، تنزلون game وتدخلون بأي منطقة راح تلقونه هذا. شوفوا شباب، هذا تحصلون منه 40. راح اراويكم الصورة واشرح لكم شلون. I'm hit. للي ما شاف المكعب هذا يا شباب، شوفوا هذا تلقونه بال game ويوميا يعطوكم وحدة كل تسجيل دخول. A hit. هيا يا شباب، نرجع للوبي، ندوس على احداث. اول شي نفتح هذا السريع، شيء مؤقت. ندخل على الاحداث يا شباب. شوفوا هذا المكعبات، هاي كبسولة دائمية وهاي الرقصة اخذتها. تحصل 50 وحدة يعطيك رقصة دائمية، وهاي 50 وحدة تاخذ الكبسولة. حاليا ما راح اخذ الكبسولة، انا محتاج صناديق اسطورية. الصناديق الاسطورية راح تلقاها جوا. شوفوا يا شباب، الحدث يخلص يوم 25/1، فلحقوا يا شباب. شوفوا، راح اخذ خمس صناديق، حدك الاقصى 10 صناديق وبعد ما تقدر تسوي استرداد للصناديق. هسه نروح نفتح الصناديق وياكم. اتمنى عرفتوا يا شباب شلون تاخذون ال skin الدائمي مال كبسولة والرقصة. هسه ندخل نفتح الصناديق اللي عندنا. بسم الله، واحد، يلا طلعنا، يلا يلا يا بطة. حلو، 1000 عملة معدنية ممتاز، ذهبية هاي ممتاز. يلا الصندوق الثاني يا شباب، على طول نسوي لنا كم حركة حتى يطلع لنا شي حلو. يلا يلا يلا، شنو؟ عملة المباغتة، عملات المباغتة، شنو المباغتة؟ شنو؟ ما اجي اشوفها. المهم يا شباب، خلينا نفتح الصندوق اللي بعده. شوية جلتشات مثل ال PES. شباب، راح انزلكم لعبة PES بالدوري، لازم نحصل الدوري. طبعا انا noob بال PES. شباب، حصلنا 30 جوهرة. طبعا من القسائم تقدرون تحصلون جواهر، ممتاز ممتاز. فمثل ما قلت لكم، راح انزلكم لعبة PES لان انا كلش noob بيها، وهم نتعلم وياكم وانتم تكتبون لي نصائح شلون اسدد، شلون العب بشكل صحيح، اعداداتي شلون ارتبهن. صحيح انا صار لي هواي العبها، بس لحد الان ما محترف بيها. ف yep يا شباب، خلينا نشوف ايش راح يطلع لنا. يلا let's go. شنو هاي شباب؟ والله ما ادري، ما جاي ادري شنو هاي. هذني موجودات بالصندوق يعني، والله ما ادري. يلا يا شباب، اخر واحد. والله اتمنى يطلع لي skin ال Phantom هذا. شوفوا شباب، هذا اللي بالنص skin ال Phantom كلش حلو، عاجبني. يلا روح روح. هم هذني شنو هذني؟ لازم نعرف شنو هذني، والله ما ادري. هذن ها شباب، اذا جمعنا هواي نقدر ناخذ ال skin، مو اللي يطلع لنا حلو مثل النجوم اللي بببجي. مفهوم مفهوم، هسه فهمتها. والله هواي سكنات، بس كلها غالي، 60,000، 40,000، يعني أرخص شي اللي طار ب20,000. ديم زين، هذا الصندوق متى يظل موجود حتى نشتري ذني؟ والله ما أدري شباب. شوف هذا ال skin مال Phantom خرافي والله. المهم يا شباب، لهنا وصلنا نهاية الحلقة. لا تنسى تضغط like واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس وتعليق حلو مثلك. انتظرونا بالحلقات الجاية وبس، مع السلامة.